Max? Come. Come. Max. Come, Max. Come, Max. Hello. Hello, Max. Come, Max. هلا يابا عم بسكر عم بابا اكثر منك بكثير لا السلام عليكم أحبائي. أنا حبيت أسوي هذا الفيلم البسيط عن اليافا. يعني أذكر جماعتنا، ربعنا، إخواننا اللي حتى كبير السن بأن ماكو يكون الداخله يأس ويقول أنا كبرت أو شحوم صارت عندي وماكو حل. لا، أكو حل. عندك إرادة تقدر تسوي كل شيء. أنا لو يشوفون جسمي قبل يعني كان يعني الشحوم والهذا، بس صممت ومدة يريد لك، بس البداية راح تكون صعبة تعاني. فاكو ناس يقولون ما نقدر، يعني خاصة الدول العربية والعراق يقول ما نقدر وعيب نهرول بالشارع كذا. امشي انت بالسوق رايح، امشي، خاصة اللي تكون سيارات. اترك السيارة المسافة بعيدة او قريبة، اتمشى، عندي باسكل اروح، تستحي بالباسكل تتمشى. يعني انت صحتك احسن ما تدب الفلوس هذه للطبيب وتعاني ومعاناة وتصير اضرار بجسمك. يعني اشتري غذاء بسيط، وغذاء تركز عليه يمكن الخضروات، خاصة اللي ينزلون شحوم. وانصح بشرب الماء، يعني على ريقك اشرب ماي كوب يوميا الصبح، راح تنزل وزن. يعني حتى لو غذائك يكون اول مرة طبيعي، فأكد على المي. المي هو يعني ينقي جسمك من كل السموم ويعطيك طاقة همين اكيد. يعني وجعلنا من الماء كل شيء حي. فيا اخوان، خاصة اذكر اخواننا المسلمين، كتاب اهل البيت، كتاب طب اهل البيت، يمكن تقدرون تلاحظون وتقروه. اذكركم به، يعني انتم اكيد قارين بامور هوايه في الجسم تغنيكم عن تستغنون عن الادويه. واللي مو مسلم يقدر يراجع، يعني مثل ما يقرا مجله اي مجرد يروح. انصحه يعني يروح كتاب طب اهل البيت، بيت رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، بكل الحلول، بكل الادويه. لكن احنا تقصيرا عندنا نروح يعني على الامراض المجلات، يحاول الواحد يقرا، ما يخالف الثقف، بس تاكد على هاي. اكثر الادويه مستكشفه من تحاليل او من ادويه طب اهل البيت هم هذا السبب الخارج، اكثرهم
ماخذين الادويه لما يراجعون كتب اهل البيت بالنصائح بالغذاء بالادويه، بس احنا للاسف نلجا الى كتاب اجنبي ونصدق به، وهم ما تدرون هم ماذا به اصلا من عندنا كعرب او مسلمين. فاذكر يعني هذه الرياضه تفيدكم وتنقي عليكم على الهروله، تنقي جسمكم، تزيد من ذاكرتكم. يعني واحد يقول لي شلون ازيد ذاكرتي انا؟ يا اخي العقل السليم بالجسم السليم، يعني كل ما يكون جسمك سليم وكل ما تنقي نفسك من امراض او جسمك من سموم، كل ما يكون عقلك وذاكرتك يعني تاخذ شغلها الصحيح. مثل الميموري بالكاميرا، هسه المصور هز راسه قال يعني يعرف الميموري بالكاميرا مرات قياسه او نسبته، احنا عندنا الله منطينا في الذاكره واسعه، كل ما انت تقرا كل ما تتوسع اكثر، هي هاي النعمه الموجوده استغلوها وراح تزيد ذاكرتكم انا متاكد، خاصه بالجامعات بالدراسه، اللي حتى لو انسان طبيعي يريد يقرا كتب يريد يتثقف يريد يتعلم، يمكن يقول اقرا كتاب من هنا انسى منه، لان ذاكرته تعبانه بالسموم اللي بجسمه، طاقه كلها جايه يبذلها على جسمه، معدته تتعب، الجسم يتعب، القلب يتعب، يريد يهضم هاي اللياقه يوميه البروتينات. ونصيحتي يلعبون كمال السام اللي يلعبون ليه يلجؤون للادويه او للحبوب او للابر؟ ترى سامه هاي قاتله واكثرها يموتون بالسكته القلبيه، فرجاء يستعملوا وروحوا بقليات لحم كلها بروتينات تقدرون تاكلوها، تمر اي شيء فيه طاقه اكلوه ولعبوا رياضه وشوفوا راح النتائج تكون سليمه وتبقى عندكم العضله. الحبايه والابره تاخذها راح تنمي لك العضله بوقت معين، لكن لما تترك الحديد راح تقل وبيشوه جسمك والمضاعفات فيه. واللي يريد لا ياكد على الحب وهذا يراجع دكتور اخصائي، لان اكو حبوب خاصه لجسمك لطاقتك لوزنك لطولك، يعني او ابر خاصه، اكو ابر ما توالي بجسمك، فاستعين بالدكتور. نصيحتي يعني حتى تحافظون على حياتكم. يا اخوان انا اذكر يعني ما اريد ان اكون قدامكم كبطل، الله انسان طبيعي جاي يلعب رياضه يوميه، ساعه من وقتكم نص ساعه تستغلوها تستفادون باشياء اروع، حالتك النفسيه ترتاح، تعاملك ويا العائله راح ترتاح اكثر، كل الامور راح تنفتح لك وتكون بحاله نفسيه. هسه يقولون بالعراق الله يساعدكم، بالعراق حالتهم النفسيه تعبانه، لكن شنو الحل؟ يعني تبقى انت تاذي جسمك ونفسك اكثر بسبب هاي الامور؟ لا، حاول تلقي لك حلول بسيطه تحلها بالرياضه. وانا اشوف الرياضه هي تنقي جسمك من كل او تنقذ جسمك من كل الامراض. فاتمنى للكل الصحه والعافيه. تحياتي لكم، في امان الله.